ألف فتح أرنب. ألف كسر إبرة. ألف ضم أم. باء فتح باء بطة. باء كسر بنت. باء ضم برتقال. تاء فتح تاج. تاء كسر تمساح. تاء ضم تفاح. ثاء فتح ثعلب. ثاء كسر ثياب. ثاء ضم ثعبان. جيم فتح جزر. جيم كسر جمال. جيم ضم جبن. حاء فتح حمامة. حاء كسر حصان. حاء ضم حوت. خاء فتح خروف. خاء كسر خيار. خاء ضم خبز. دال فتح دجاج. دال كسر ديك. دال ضم دب. ذال فتح ذيل. ذال كسر ذراع. ذال ضم ذرة. راء فتح رجل. راء كسر ريشة. راء ضم رمان. زاي فتح زرافة. زاي كسر زير. زاي ضم زهور. سين فتح سمكة. سين كسر ستارة. سين ضم سلم. شين فتح شمس. شين
شين كسر شراع. شين ضم شباك. صاد فتح صقر. صاد كسر صينية. صاد ضم صوف. ضاد فتح ضابط. ضاد كسر ضفدع. ضاد ضم ضروس. طاء فتح طماطم. طاء كسر طفل. طاء ضم طيور. ظاء فتح ظرف. ظاء كسر ظل. ظاء ضم ظفر. عين فتح علم. عين كسر عنب. عين ضم عش. غين فتح غزال. غين كسر غذاء. غين ضم غراب. فاء فتح فراشة. فاء كسر فيل. فاء ضم فول. قاف فتح قلب. قاف كسر قرد. قاف ضم قنفذ. كاف فتح كلب. كاف كسر كتاب. كاف ضم كرة. لام فتح ليمون. لام كسر لسان. لام ضم لوبيا. ميم فتح موز. ميم كسر مقص. ميم ضم مثلث.
نون فتح نا نحلة. نون كسر ني نصف. نون ضم نوه نجوم. نون ضم نوه نجوم. هاء فتح ها هدية. هاء كسر هي هلال. هاء ضم هو هدهد. هاء فتح ها هدية. واو فتح ولد. واو كسر وطواو. واو ضم ورود. ياء فتح يد. ياء كسر ين. ياء ضم يوسفي.